ها يما حبيبي يا قلبي، استنى زبط لك شعرك، صورك عينك. طلع علي، حط هاي هان عشانك لابسه كتير. ايوه خليك طلع طلع. شو ماله تلفونك؟ شو ماله؟ مو لازم، مو خلص صحن على الاخر. طيب يما زبطه. لا تزبط، مو خلص صحن على الاخر. طيب مين زعلك يا رب؟ تعرضه. بسم الله عليه العين يا بدوري. عمار شايف ما اللون green. اسكت. مين غلبك يا ماما؟ شو ماله تلفونك؟ احكي لي يلا. طلع علي. خلص صحن على الاخر. هو غلبك تلفونك؟ اه. طب كان زبطته يا ماما. لا زبط، ما خلص، خلص. وشو كمان؟ احكي لي شو صار معك اليوم يلا. ما زبطته وخلص. طب احكي لي يلا شو صار معك؟ خلاص. طلع علي. بس بس انا بس بس بدي ظبط ولافها. طب وشو كنت بدك تاكل الليلة؟ كوساي. لا شو كنت بدك تاكل؟ شو حكيت لي طعميني؟ لبن، كيك او كيك. شو حكيت لي؟ ماما وين بقيت اكله عند الام حيسن؟ انا واحد زي لون blue. تبع ايش؟ قلنا ما بالاس. كيكة ايش هي؟ لإيش الكيكة؟ لا بس كيكة white blue قلنا عنها. ال happy birthday cake؟ ايش اسمه؟ انت طعمتيني. على اسي. او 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 بصو هيك. ماما أنت تقولي ماما مزح. ايش؟ ماما مزح. okay okay، شو بدي احكي لك؟ okay صار. انا طعميتك الكيك لونها blue. بس وينها؟ هي خلصت. لا خبيناها. لا خلصت، هي عندنا وحدة ثانية. أكل يعني بكرة بكلها. بكرة. ليش بدك تاكلها بكرة؟ هون أصلا. ايش بيعمل السكر فيك؟ مو او بصوي مساك. وايش كمان؟ او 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 أدكك تزلس او بصوي هيك تزلس. لا وشو بيعمل في اسنانك؟ بقلقوا بقلقوا. طب شو بيعمل جوا اسنانك الكيك الحلو؟ او صار بكسر اسناني، راح اعيط. زي ما باكل. هي بابا بابا او باكل هيك راح اعيط. ليش؟ راح اعيط كتير. ليش بدك تعيط؟ مو او بس انا بس او بصير مساك. طيب احكي لي، احكي لي شو صار معك على الصندوق، احكي لي. بابا اجيب لك حاجة بكره معي؟ وينها؟ بدك اجيب لك معي حاجة؟ طيب وينها قول لي. في المحل. عندك كتير؟ اها. جيبي المصة زي عبد الله زمان اياها. حاضر، احكي لي شو صار معك على الصندوق. صاير لونه green. نعم. لونه green. او جيت الصندوق وهذا معك. مين اجى؟ plants. اجى plants؟ وقلت تتنفس. تسكتي لما احكي. لا تقدر تنفس، قلت قلت خمسة. ما شاء الله شاطر. ايش اسم اللعبة؟ بس بو اجى يا security في معي؟ لا. ايه بابو. لا. قلتي شو اسم اللعبة؟